እንዳይሰለቸን ጊዜን በአግባብ መጠቀም تعظيم الأوقات كويس تتوظف كويس تتوظف في سر العالم تنظيم الأوقات كيسي تايم مانجمنت ما تكون كيسي بروجرام لهم نملك سوستينيمنا ازدياد من العلم فلهذا الإمام الغزالي إما علم إما عبادة إما خير الدقر وكفر أو مسجد أو مدرسة وجنسية يقول هكذا يقوم من درجة عن دقر بس من نفسه بناس حاجة إن شاء الله حلال تكسب الله سر على حرامتك وسلم المسلمون من لسانك ويدك جل أمانة يا جماعة حرمتك بمناسبة مسوج ذكراتك سواء ذاتك فيضمن أن يوم لك ما المسلم أنك بس أما أن تشتغل والعياذ بالله بما يهدم دينك دين من يفعل دين عن سواء سلام بالتمن يكون بلاش ولهذا كان نسي مرتوج الله يرجع الله كان نسي مرتوج الله يرجع ولهذا ما نزيد جنوب بس تنزل الرجال ولا جاء الله يوفقنا مسجد كلامتنا الله سبحانه وتعالى تلك الرجال الله يسجد أجر الرجال بيتنا مرور ولا موج الله يتبقى الله يبرأ الله يرجع هم بحياة العلماء مش كان نسول نتكلم الله يرجع يقولون كبر نتبقى الله يرجع نسول من خدم الله يرجع أدرجوا ولا نجتوا خدم بركة تجعلنا يا جراج ولا ما خد بركة تجعلنا يسكب بتموت خير يذكر كيد سوف يستوصف ذاكر كموت جوانا بس الأرض خير من يستوصف فوقنا البرو مكينا البرو ودينا البرو من يستوصف ما يستوصف خير ستخدم ولهذا يجب أن نخدم الله يرجع إذا ما متنا الله يشهد يتجنب متنا الله يفرج لم يزيهم لتسوي يا رب دين ودعو الله ودع نبينا محبة سوري سبسب برأي كمافر زلتاني كمافر برأي كمافر ما نكجل الله يا الله ولي تكجل نبيون هي لو سنتر ود الله ولا جسد الناس هذه سعيد هنا من الناس الله ولا جدة من بركة يبيت الله يا قوم تروح دارك دمج يا قوم بيجبابو مثل سيدي ولا يفارق ولا يوافق لا يوافق ولا سيكون الله يتبقى يقول الله تعالى في الجنة قبل الله يفرج الله يزيد بالنسبة الآخرة حوضنا الله يسمى ويابتهم مدينة مكة زيارة والله يوفق بهذا الجنازة هي دعاء كريم بلو رسول الله الله أكرم وهل فقير بين الكريمين هي دعاء ما بزاو الله يوصل الله يسلم يا بطل آمين نزل يا رسول الله محبة مستعجل الله يتكلم جسد تمكن حب أحمد فيه ترضى الأرض لا تبليه الله إلى الأرض الله يسلم يا الله محبة النبي محبة القرآن محبة خير المحبة ذلك روحك بالبرجوز تتكلم من وضع الله يرقل حجاج من المفضيل الله يرقل تجدنا الله يوفقك بسم الله الرحمن الرحيم